كان في أزمة كبيرة لدى جيش الاحتلال في الداخل وتحريض على المساجد الفلسطينية. الحكاية بدأت بقصف مساجد غزة ولبنان. دلوقتي في تحريض على المساجد في الداخل الفلسطيني وهدم بيوت الفلسطينيين في الداخل. الحكاية بدأت بتاعت التحريض ضد المساجد بعد الإعلان عن حث الطعن في الداخل المحتل في منطقة الخضيرة. מפגע נוטרל והובל מפה לתחנת משטרת חדרה. להבנתי מי שחוקר אותו בשלב הזה הוא השב"כ. המטרה היא להבין מאיפה נולדה המוטיבציה. בסוף אנחנו לא מדברים על פיגוע שבוצע באמצעות נשק חם. צריך להגיד, המפגע מאום אל-פחם, כמעט ממלכת נשק שנמצאת בגזרת מחוז חוף, אותה גזרה שהמפקד שלה היה עד לפני משהו כמו חודשיים המפכ"ל רב ניצב דני לוי. العملية أصيب فيها 6 مش 5، منهم 2 في حالة خطرة، ده إعلانهم. العملية الإصابات ال6 أنا بكلمك على رواية جيش الاحتلال وإعلامه. 6 أصيبوا في منطقة العملية اللي بيطلق عليها عملية الخضيرة، منهم 2 في حالة خطرة. رواية جيش الاحتلال أن تلك العملية حصلت في 4 مناطق مختلفة. חיס הצלם שלנו יוכל לבוא איתנו, קצת נראה לכם אולי את האופנוע שעליו למעשה המפגע מבצע את הפיגוע הזה. האופנוע נמצא מאחורי ארגז, ועם האופנוע הזה הוא למעשה עובר בין 4 זירות. הזירה השלישית היא בבית ספר דתי שנמצא כאן בקרבת מקום. מי שמנטרל אותו שם הוא אדיר, מאבטח שראיינו לפני כמה דקות. בהמשך המחבל מנסה לנוס לזירה נוספת בדרך, כבר ימם מנטרלים אותו. כאמור הוא הובא לחקירה. 6 פצועים, כולם להבנתי עם פציעות חודרות מדקירה, הובלו בית החולים הלל יפה לפני כבר משהו כמו שעה. 2 התעכב להם טיפה הפינוי בגלל שהיה צריך לייצב אותם. مفتش الشرطة الإسرائيلية طلع يقول إن السبب إيه؟ المساجد. אני מנוע, אני חושב שזה גם חוסר אחריות של מי שמוציא את השם. אנחנו והשב"כ כרגע עובדים כדי לאתר, כדי להבין מי המחבל, מה המניעים של המחבל, מי שלח את המחבל, מי המשפחה של המחבל. אתם יודעים, זה הרבה מאוד עבודה שאמורה למנוע אירועים אחרים. ומי שהוציא את השם של אום אל-פחם, אני לא מאשר ולא מכחיש. אנחנו נבוא חשבון עם כל מי שקשור לאירוע הזה, מי המשלח, מי שכנע אותו במסגד או בכל מקום אחר, מי הביא אותו למצב שהוא עולה על אופנוע ופוגע ביהודים ללא שום סיבה. قناة 14 الناطقة بلسان نتنياهو بدأت تقول إن العمل ده معاه جواز سفر إسرائيلي وإن الموضوع خطير جدا. רצף של 3 פיגועים חמורים בעורף ישראל, והדבר הזה, כפי שכבר אמרנו ונגיד שוב, הוא הדבר המסוכן ביותר לנו כאזרחים. כל מה שקשור בערביי ישראל וערביי יהודה ושומרון, הם יוצאים עם סכין מהמגירה מהבית, שניים מהמפגעים ב3 האחרונים היו לצערנו אזרחים ישראלים. נכון. إعلام نتنياهو لازم نهد بيوتهم هم كمان. וממשלת ישראל לא הורסת להם את הבית, ואני חושב שזאת ביקורת שחייבים לדבר ולהציף, כי בממשלה הקודמת, שהייתה ממשלת שמאל, אז הייתה ביקורת מאוד גדולה, הנה הם לא עושים אחר המלצות שירות הביטחון הכללי. אבל למה הממשלה הנוכחית לא הורסת בתי מחבלים ערבים ישראלים? כי מה? גם לא מגרשת משפחות. לא, עזבי, אני שואל רגע מה שאנחנו עושים באיו"ש, למה אנחנו לא עושים אותו באום אל-פחם? في قانون عنصري مش موجود في أي حتة في العالم. لو حد عمل جريمة معينة مش بس يتعاقب، عيلته كمان تتعاقب بإن بيتها يتهد. فعايزين يطبقوا القانون ده على العرب اللي معاهم جوازات سفر إسرائيلية. نهد بيوتهم. المساجد دي هي اللي بتعمل البتاع، نهد الجامع. بس احنا مش عارفين ايه الدافع، يعني ليه عمل كده؟ عايش عيشه فل ووضعه جميل ودنيته جميله، ده بتاع الشباك، ليه عمل كده؟ هو مش عارف. المشهد ده بيحدث وسط ازمه ما بين نتنياهو اللي رافض يبعت وزير دفاعه لامريكا ولغى زيارته، وبين وزير اعلامه وزير دفاعه انا اسف اللي هو حاول يقيله ما عرفش. الاعلام مقلوب على ذلك او تلك الحكايه. יואנף לימור, איעלמי עברי. בנימין נתניהו, הייתי רוצה לשאול אותך הבוקר למה ביטלת או דחית נסיעה חיונית של שר הביטחון לוושינגטון באמצע מלחמה, ואם אתה לא חושב שהפוליטיקה הקטנה שאתה עוסק בה פוגעת בסיכויים להשיג ניצחון מוחלט.
לצערי, ראש הממשלה, אתה לא חושב שאזרחי ישראל זכאים לשמוע ראיון עיתונאי איתך, שבו אתה אשכרה עונה לשאלות ולשאלות המשך, ונאלץ להתמודד עם נתוני אמת, ולא עם שקרים ומידע חלקי ומגמתי שאתה מפיץ לא פעם ليه نتنياهو رافض ارسال وزير دفاعه اللي ما خلوهوش يحضر اجتماعات الضربة الإيرانية لو تتذكروا؟ اولا مهم جدا اكد لحضرتك المعلومة تاني انه اللي بيتسيد الموقف الان هو نتنياهو مش امريكا. يعني امريكا اسقط في يدها. فاولا نتنياهو عارف ان وزير الدفاع بيلعب مش على مصلحته، لا مصلحة الكيان المرتبطة بامريكا، مصلحة الاثنين، فده غير مقبول. تاني حاجة مش عايز امريكا تدفن اي حاجة مع وزير الدفاع او يبقى عندها اي تفاصيل. نتنياهو عايز يورط امريكا في حاجات هي مش عايزاها على الاطلاق قبل الانتخابات. خد بالك هو كل يوم بيتقترب فيه الانتخابات دي بتبقى الفترة اللي فيها غيوم، ما فيش حد بيحكم امريكا. مين اللي بياخد القرار الحقيقي؟ لا رئيس قوي، رئيس داخل الانتخابات، واصلا بايدن وضعه صعب جدا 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 ومش داخل الانتخابات. فنتنياهو عايز يورط امريكا في حاجات هي مش عايزاها قبل الانتخابات. نتنياهو مازال بيراودوا، حلوه يراودوا دي، رغبه ملحه في ضرب الاماكن النفطيه وعمل ازمه في اسعار النفط عشان الكل يخرز. فامريكا عايزاه يقصف قواعد عسكريه الرد على ايران، يعمل لقطه مش مؤثره تولع الدنيا وتؤثر على الديمقراطيين في الانتخابات. فدي الازمه الحقيقيه. منع وزير دفاعه يروح امريكا. النهارده فيديو الهدهد قلت لك اللي جاء رد على الرغبات المعلنه بقصف مصاف النفط. صور مصاف النفط في اسرائيل. ايران بتهدد بشكل مباشر ان هتستهدف النفط، شريان الحياه بالنسبه لنا، هنرد على النفط ومنصات الغاز الاسرائيليه في الاراضي المحتله. فنتنياهو عايز يورط امريكا في الحرب، وانه يحصل قصف ايراني بعد ما يقصف هو منصات النفط في ايران، ايران ترد وتقصف منصات النفط في الخليج. ما منصات النفط في الخليج دي هي اسما بتاعه السعوديه والبحرين والامارات لكن حقيقه امريكا ليها فيها اكتر ما هي للخلايجه. فعايز ايران توسع الحكايه، تضرب منصات نفط في الخليج، تقفل المضايق، توقف تصدير النفط بتاع الخليج للعالم، فاسعار البترول تولع. فالدنيا كلها تغوص في تلك الحرب اللي عايزها تتوسع باي طريقه. هجوم كبير على نتنياهو من الاعلام العبري بعد اللي عمله مجددا مع وزير الدفاع. יש אין סוף שאלות אנחנו היינו רוצים לשאול אותך, ויש אין סוף תשובות שאתה צריך לתת אחרי שנה של מלחמה. ואם היו לך האומץ והיושרה להתייצב, למשל כאן הבוקר, הייתי מסתפק ב10 השאלות האלה. למה אתה משחק בענייני כבוד סביב הנסיעה של גלנט לוושינגטון, שאתה יודע יותר טוב מכולנו כמה הנסיעה הזאת חיונית ערב תקיפה באיראן? لا هو مش عايز اي حد يبقى ليه كلمه او ليه راي. نتنياهو مكمل في طريقه. اتمنى يكون الامور واضحه ليكم. قال له انت مشغول بصيانه حمام السباحه بتاعك ومصمم على الاستمرار في الحرب ومغرقنا كلنا. תכנן להדיח את שר הביטחון גלנט באמצע המלחמה. והאם אתה חושב שהפטור הגורף משירות לחרדים שאתה מקדם היום, עכשיו, הוא מוסרי, כשחיילי מילואים משרתים 250 ימים בשנה? והאם אתה חושב שכלכלת ישראל בטוחה בידיים של בצלאל סמוטריץ'? והאם אתה גאה בשותפות עם איתמר בן גביר לאור הנתונים שמלמדים על כישלון מוחלט, אבל מוחלט שלו, בכל תחום שהוא אחראי עליו? השבוע נמסר שהמדינה שיפצה בשנה האחרונה את הבריכה בבית הפרטי שלך. זה נשמע לך סביר והגיוני לבצע שיפוץ כזה בזמן מלחמה? ומהי התוכנית שלך לעתיד של עזה? והאם ישראל תישאר לשלוט בה? ומה התוכנית שלך לעתיד של דרום לבנון? והאם אתה מתכוון להקים בה רצועת ביטחון? ולמה עדיין לא ביקרת בניר עוז כמו שהבטחת? הקיבוץ שהוא הסמל להפקרה של 7 באוקטובר. ואיך אתה מתכוון להחזיר הביתה את החטופים אחרי שהתברר שהלחץ הצבאי לא מחזיר אותם הביתה, אלא רק מסכן אותם? ומתי סוף סוף תקים ועדת חקירה ממלכתית כדי שנדע כולנו?
على ذكر نتنياهو الهجوم اللي عليه في الإعلام العبري، كتاب جديد للصحفي الأمريكي الشهير بوب وودورد، كتاب بعنوان حرب. ده عنوانه. الصحفي الأمريكي ذكر فيه تفاصيل مثيرة ومجنونة عن جو بايدن وتفاعلاته مع قادة كبار العالم زي نتنياهو وبوتين وابن سلمان. فاكرين محامي ترامب لما طلع وفضح لنا جانب عن أداء وكلمات ترامب بعد ما تلقى مكالمة من السيسي؟ اهو الكتاب ده أكثر فتحا. تفاصيل عن لقاء ابن سلمان مع وزير الخارجية الأمريكية بلينكن. تفاصيل تحكى للمرة الأولى عن لقاء ابن سلمان والسيناتور الأمريكي ليندسي جراهام اللي بيتكلم عن قصة السعودية. كتاب فيه شهادات مهمة وخطيرة، لكن هركز مع حضرتك على أهم الحاجات أو 4 حاجات ذكرت في ذلك الكتاب، أقولهم لك سريعا. تفاصيل مكالمات بايدن ونتنياهو اللي شتموا فيها بايدن بأمه في أكتر من مكالمة بينهم. تفاصيل مكالمات بايدن ونتنياهو، كتاب حرب ده في تفاصيل مكالمات بايدن ونتنياهو اللي بايدن شتم فيها نتنياهو بأمه في أكتر من مكالمة. المرة الأولى شوف حدة العبارات كانت في إبريل 2024 لما سأل بايدن نتنياهو فين خطتك؟ لما سأل بايدن نتنياهو فين خطتك؟ في أعقاب هجوم 7 أكتوبر على إسرائيل يصف الكتاب وجود العلاقة المتقلبة بين بايدن ونتنياهو. ففي حين دعم بايدن إسرائيل علنا، فقد اصطدم نتنياهو خلف الكواليس بشأن الطريقة التي تدير بها إسرائيل الحرب في غزة. وبحسب وودورد سأل نتنياهو ما هي استراتيجيتك يا رجل؟ مكالمة في إبريل. وقال نتنياهو علينا أن ندخل إلى رفح. فرد عليه بايدن بيبي ما عندكش أي استراتيجية، أنت هتستعبط؟ فين خطتك؟ قال له أنا ناوي أدخل رفح. قال له حبيبي أنت ما عندكش أي خطة. الكتاب بقى بيذكر تفاصيل كلام بايدن مع مستشاريه عن نتنياهو في مكالمة إبريل والشتايم اللي بيشتمها له في كل الاجتماعات. طبعا الموضوع اتقال كتير في تقارير، لكن الكتاب بيؤكد الكلام عن مصادر رسمية. وفي أمريكا الكتاب ده انت هتنشر فيه معلومة غلط عني، مش مصر يطلع كل أكاذيب ويطلع يقول لك واللي بيعمل واللي بيسوي ومسكناه وسوي أي حاجة، لأن لا فيها قانون ولا فيها وزراميط. لا، في أمريكا هتكتب كلمة غلط عني ده يوم السعد بالنسبة لي، لأن هرفع قضية أأمن مستقبل الجيل الثالث من أحفادي. فالكلام لما يجي في كتاب نقل عن مصادر رسمية ما فيهوش. وفي النهاية شنت إسرائيل ضربة محدودة ومدروسة ضد إيران وما اعتبروا بايدن انتصار. وقال بايدن لمستشاريه بحسب وودورد أعلم أنه سيفعل شيئا، لكن الطريقة التي أقيده بها هي أن أقول له لا تفعل شيئا. لكن إحباط بايدن تجاه نتنياهو وصل إلى ذروته مع استمرار تصعيد الحرب. وكتب وودورد أن بايدن قال عن نتنياهو في جلسة خاصة بعد دخول إسرائيل لرفح إنه كاذب لعين، بديل لكلمة خادشة بالإنجليزية تبدأ بحرف الإف، بس مش عارفها الكلمة الإنجليزية اللي بتبدأ بحرف الإف دي. زي برضو لا قلت لك لما كنت بنقل لك كلام ترامب كان قال عليه القاتل الملعون على السيسي، بديل عن كلمة إنجليزية بتبدأ بحرف الإف برضو. والله العظيم، بس ساعتها قال عليه القاتل والكلمة الإنجليزية بتبدأ بحرف الإف، إنما هنا هو شتمه بأمه. التصعيد الثاني بينهم كان في يوليو 2024، ده في إبريل. في يوليو من 3 شهور لما ضرب نتنياهو قائد عسكري بارز في حزب الله، ساعتها بايدن كلم نتنياهو وشتمه برضه في يوليو 2024. وحسب وودورد
صرخ بايدن في وجه نتنياهو في يوليو بعد أن قتلت غارة جوية إسرائيلية قائدا عسكريا بارزا في حزب الله و3 مدنيين في بيروت. بيبي، ما هذا؟ مستخدما كلمة نابية بالإنجليزية تبدأ بحرف اف. لا ده كده زيادة بقى، ده كده يعني عيب. يعني بايدن هيتحمل ايه ولا ايه؟ اكيد بايدن، قصدي انا اسف، نتنياهو يتحمل ايه ولا ايه؟ اكيد نتنياهو ما قالش لسارة. واضاف بايدن: انت تعلم ان صورة اسرائيل في كل انحاء العالم اصبحت بشكل متزايد توصف بدولة مارقة. ورد نتنياهو بانه الهدف كان احد الارهابيين البارزين. لقد راينا فرصة واغتنمناها، وكلما زادت قوة الضربة كلما زادت فرص نجاحك في المفاوضات. فاستخدم كلمة نابية بالانجليزية تبدأ بحرف اف، بس احنا ما قدرناش نوصل للكلمة الانجليزية، ما قدرناش نصل لها على الإطلاق. هكذا يصف بايدن نتنياهو في الغرف المغلقة وخلف الكواليس مرتين. مع نتنياهو نفسه استخدم معاه مصطلح عليك اللعنة. ده مصطلح كبير وخطير ان الرئيس يخاطب بيه رئيس تاني. والكتاب بيتطرق ايضا لموضوع ايضا خطير، وهو ابن سلمان، وتحديدا لقاءين اتسرب فيهم كواليس لقاء مسؤولين امريكان مع ابن سلمان. اللقاء الاول كان وزير الخارجيه الامريكي بلينكن لما سافر الشرق الاوسط بعد 7 اكتوبر وقعد مع ابن سلمان. دي اهي صوره الاجتماع الاول بينهم بتاريخ 15 اكتوبر 2023 اهي. بعد اللقاء ده حكى الكتاب بوب وودوارد كواليس اللقاء، وايه اللي قاله بلينكن لمساعديه عن ابن سلمان وشخصيته بعد ذلك الاجتماع. اجتماع ايه؟ 15 اكتوبر 2023 بعد الطوفان باسبوع. سياسي سموه ولي العهد يجتمع مع وزير الخارجيه. في اعقاب الهجوم سافر في جوله سريعه، ولكن ولي العهد لمقابله محمد بن سلمان. وبحلول الوقت الذي وصل فيه بلينكن الى المملكه العربيه السعوديه لمقابله محمد بن سلمان كان بلينكن منهكا، ولكن ولي العهد الذي يسهر ليلا ابقى بلينكن وفريقه مستيقظين طوال الليل قبل ان يلتقوا به اخيرا. ونسب وودورد الى بلينكن قوله: لم يكن محمد بن سلمان اكثر من طفل مدلل. لم يكن محمد بن سلمان اكثر من طفل مدلل. يعني بلينكن كان واصل تعبان خالص عايز ينام. محمد بن سلمان بينام الصبح ويصحى بالليل، فعايز يقابله، فسهرهم فترة طويلة جدا. فوصف اللقاء ده انه عيل مدلل. في لقاء تاني بين بلينكن وابن سلمان الصحفي بيرصد ان بلينكن سأل ابن سلمان عن مطلبه بخصوص مسار للدولة الفلسطينية قبل ما يطبع مع الاحتلال. ابن سلمان رد عليه وقال له ايه طبقا للكتاب؟ رد عليه وقال له ايه؟ وادعى وودورد أن محمد بن سلمان قال وهو يطرق على صدره: هل أريد ذلك؟ لا يهم ذلك كثيرا، لكن هل أحتاج إليه؟ بالتأكيد. يعني هل أنا عايز دولة فلسطينية؟ ده ما يفرقش معايا. دي حكاية ولا تفرق معايا، لا دولة فلسطينية ولا أقصى ولا قدس، ما يفرقش معايا. لكن أنا محتاج ده، محتاجه بشدة. الكلام ده كانت أكدت صحف عبرية وعالمية من شهر لما ذكرت تفاصيل أكتر عن لقاء بلينكن وابن سلمان. فاللي جاي في الكتاب يؤكد ما تردد من شهر في أكتر من صحيفة عالمية. ابن سلمان لا أهتم شخصيا بالقضية الفلسطينية، وأوضح وزير الخارجية أن إدارة بايدن تمثل أفضل فرصة للتحقيق، وأنه لا يعارض انخراط إسرائيل بشكل دوري في عمليات مكافحة العمليات العدائية في غزة. أنا كعاطف تفرقش معايا القضية الفلسطينية. موقع ذا أتلانتيك الامريكي كمان سرب وقتها تفاصيل اكتر عن المحادثه دي بين ابن سلمان وبلينكن، لما ابن سلمان قال له انا بالنسبه لي الموضوع ده مش مهم، لكن للاسف شعبي 70% منه مهتم بالقصه دي، وده اللي مخليني عايز هدوء بس في غزه.
هدوء بس، يعني حاولوا هدوء، عارف انت عايز لقطه بس في غزه وكأن يعمها الهدوء. واوضح الحاكم الفعلي البالغ من العمر 38 سنه ان 70% من سكان السعوديه اصغر مني سنا، معظمهم لم يعرفوا القضيه الفلسطينيه واصبحوا على علم بها لاول مره في هذا الصراع، انها مشكله كبيره. هل انا شخصيا اهتم بالقضيه الفلسطينيه؟ لا، لكن بالنسبه لشعبي ده امر مهم. سأل بلينكن ابن سلمان عما يحتاج إلى أن تفعله إسرائيل للمضي قدما في اتفاق التطبيع. أجاب ابن سلمان أن الشيء الأكثر أهمية لي هو الهدوء. هو الهدوء عشان نقدر نكمل علاقتنا المحرمة في هدوء. إذن البلينكن اللي زار السعودية وابن سلمان بعد الحرب أكثر من مرة، واللي بحث مع السعودية ملف التطبيع وقعد مع ابن سلمان في كل الجلسات والحوارات، حتى العشاء بتاع العلا حضروا، والديوانيه الصوره دي لو فاكرينها بتاع، يعني تفاعل معاه. قال لك في الاخر ده عيل متدلع، انا بتعامل مع عيل متدلع، وده وصف دقيق. بص بلينكن مشي معاه كده. طيب لا بلاش يا عبد الله بقى يدخلنا في سكك. المهم، من التفاصيل المهمة السرية اللي ذكرها الكتاب، ايه اللي حصل في الاجتماع اللي عقده السيناتور الامريكي الجمهوري ليندسي جراهام مع ابن سلمان في شهر مارس اللي فات. انت عارف ان جراهام، ولسه كنت امبارح صديق مقرب جدا لترامب، زائر دائم تقريبا كل شهر في السعودية، وبيقعد مع ابن سلمان في الديوانيات كده بالليل كده في العلا وبتاع، يعني راجل قريب جدا. شوف الكتاب بيتكلم عن تفاصيل اجتماع من الاجتماعات اللي حصلت بين النائب الجمهوري ليندسي جراهام وبين ابن سلمان. بيقول ايه في الكتاب عن تلك الاجتماع؟ وقال جراهام لمحمد بن سلمان اثناء زيارته المملكه: دعنا نتصل بترامب. يقدم ما حدث بعد ذلك بعض الكواليس على كيفية عمل ولي العهد وتواصله مع مختلف زعماء العالم والنسخ. وكتب وودورد أن محمد بن سلمان طلب من مساعده إحضار حقيبة بها حوالي 50 هاتف مؤقت غير قابل للتتبع، وأخرج واحدا مكتوب عليه ترامب 45. ومن بين الأشياء الموجودة في الحقيبة كان هناك هاتفا يحمل اسم جيك سوليفان مستشار الامن القومي الامريكي، عامل 50 تليفون، كل زعيم بتليفون. ليندسي جراهام ده يعني الايد اليمين لترامب وصديقه المقرب. ترامب بيستخدمه كمبعوث الشرق الاوسط، وتحديدا في لقاءاته مع ابن سلمان، هو الحمامه الزاجله لا مؤاخذه بينه وبين ابن سلمان. لما كان بيعوز يبتز ابن سلمان ويجيب منه فلوس، كان بيطلع برضه ليندسي ينتقد السعوديه وحقوق الانسان عشان يبتزه. عايز يصالحه يبعت له ليندسي جراهام. فاكرين التصريح الشهير بتاع ليندسي جراهام: السعوديه هتتكلم فارسي في اسبوع لولا ان احنا بنحميها؟ I'll be very blunt with you. If it weren't for the United States, they'd be speaking Farsi in about a week in Saudi Arabia. Their military can't fight out of a paper bag. They give us 9% of our oil imports. We need them a lot less than they need us. ليندسي جراهام بالامر ده كان الابتزاز، والابتزاز نجح. بصراحه ترامب اكتر ابتزاز في العالم ابتزه للسعوديه، يعني اثمن ابتزاز في العالم واذهب من الذهب ابتزاز في العالم كان من السعوديه. ده في ابتزازه واحده كده مبزوزه كانت طلع فيها 450 مليون دولار. ليندسي بالامر تحول من ابرز منتقد ابن سلمان لابرز المدافعين عنه بقرار من ترامب برضه. شوف التغريده دي في ابريل اللي فات. بنشوف بقى من السعوديه تتكلم فارسي وبتاع: لقد عقدت للتو اجتماعا مثمرا وصريحا مع طلمنشار وفريق قيادته ان الفرصه لتعزيز العلاقات الامريكيه السعوديه حقيقيه، والاصلاحات الجاريه في المملكه العربيه السعوديه حقيقيه بنفس القدر. الاصلاحات الجاريه في المملكه العربيه السعوديه صحيحه بنفس القدر. قال له وده بس اسمه فن برضه. قال له هترقص باليه؟ قال له ما وصلتش. الاصلاحات الجاريه في السعوديه
مهمه جدا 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 على 1.5. اصلاحات حقيقيه. السيناتور اللي مرحب بيه في السعوديه على طول، اللي فاتح له ابن سلمان عفوا الباب والديوانيات في العلا والرياض، شوف لو فاكر بيقول ايه في الاعلام الامريكي: رايه الحقيقي للحل في الحرب في غزه، القنبله النوويه. So when we were faced with destruction as a nation after Pearl Harbor, fighting the Germans and the Japanese, we decided to end the war by bombing Hiroshima and Nagasaki with nuclear weapons. That was the right decision. Give Israel the bombs they need to end the war they can't afford to lose, and work with them to minimize casualties. يقول لك الطيور على اشكالها تقع، ارني اصدقائك لاعرفك. شو بيقولوا كده؟ طيب ده بخصوص كتاب بوب وودوارد. طيب تزامن مع ده خروج دان هرقيل نائب وزير الدفاع السابق، يقول لك لو هنضرب ايران لازم נخلي بالنا ان هيبقى في ضربه ايرانيه ثالثه، وهو صادق. מבחינת הטיימינג, אלוף במילואים הראל, מבחינת התזמון, כמה הוא חשוב? כמה כן חשוב שזה יקרה בזמן הקרוב? כמה אנחנו יכולים אולי להמתין ולתת להם להתבשל באיומים הללו? הטיימינג הזה תלוי במשימות אחרות שיש לצבא, בתנאים מדיניים כנראה שצריכים להיווצר, אבל ברגע שזה יהיה קיים, אנחנו חייבים להגיב, כי אחרת נחטוף את המכה השלישית. نائب وزير الدفاع السابق: احنا متورطين في الجنوب والشمال، والمفروض ان احنا نقلل الجبهات مش نزودها. בכלל, אם מרימים רגע, מתרוממים לגובה של 100,000 רגל, אנחנו היום מסובכים בדרום, בצפון, מול תימן, מול עיראק, ואני חושב שזה לא מלחמה בדרום או מלחמה בצפון, זאת מלחמת איראן הראשונה, וככל שנקדים להפנים את זה, כן. אנחנו נבין שאנחנו צריכים להתחיל לסגור זירות ולא לפתוח זירות בקצב שבו אנחנו עושים. نائب وزير الدفاع السابق وقائد لواء الفيلق الجنوبي بيعلق على العودة الجبلية ان ده امر خطير جدا جدا بنتورط فيه، والأسرى اهم من كل اللي احنا بنعمله. אלוף פיקוד דרום, כרגע צה"ל נכנס בחזרה, בין היתר לאזור ג'באליה, כדי לפעול שם באופן משמעותי, ובמקביל אנחנו שומעים את הדיווח על כך שסינואר חי ומעביר מסרים לקטרים. אנחנו צריכים את סינואר חי כרגע, כדי שנוכל לסגור עסקה ולהשיב חטופים הביתה? אני חושב שסינואר הוא לא האישו. אני חושב שעם סינואר ובלי סינואר, החמאס כארגון צבאי התפרק ונעלם. החזרה החמישית, השישית או השביעית שלנו לג'באליה רק מדגימה את העובדה שאנחנו משאירים זירה פתוחה, בלי לסגור אותה, בלי להחזיר את החטופים, שהם פצע מדמם או כל ביטוי אחר, אבל צריך לזכור, יהיו לנו 101 דרון הרדים בתום המלחמה הזאת אם לא נסגור את הפרשה, ועדיף לסגור את מה שקורה כרגע בדרום. طب الحل ايه؟ ما قدمناش غير ان احنا نعقد صفقة ونفكر في اليوم التالي للحرب. ده الحل الوحيد دلوقتي، وده اللي مش هيعمله نتنياهو. עסקה, כולם בעד כולם, יוצאים החוצה ומתרכזים בצפון, ובאמת באמת צריכים להתרכז באיראן, מה שאנחנו עושים כבדרך אגב, וזאת טעות. עסקה של כולם בעד כולם, אבל מה בעצם היום שאחרי? מה אמור להיות מבחינתך ברצועת עזה? שאלה מצוינת, חבל שמפנים אותה לאנשי צבא או אנשי צבא לשעבר, ולא לממשלה. היית מנכ"ל משרד הביטחון גם, אנחנו יודעים את מי אנחנו שואלים. הממשלה מתעקשת לא לקבוע את היום שאחרי, מתעקשת להשאיר את הזירה הזאת פתוחה. צריך להבין את העניין הזה. אנחנו לא יוצאים למלחמות בלי לקבוע מה אנחנו רוצים. זה ידוע, אני שואלת את דעתך. ביום שאחרי קוראים לזה אסטרטגיה. على ذكر الجيش المصري، كان في مشهد حقيقة مستفز جدا